غير ويد يسيقارن لونيام ذا البلوكاج أكد ويد يسيقارن لونيام ذا لاماتيير بروميير إذا سيفو كان نكونين ذي ثذوتاكين نعرض أو ندنسوكن أركل ثالوث إذي ديغلين غف ثكباني ثاكي ثغناوث لونيام. إيه ثالوثاكي ماشي أكني تيدي يحكا وسلواي أن مهالا ماثو مسجلة لموازير. ثالوثاكي ماشي تين يعنان البلوكاج لابيوها ناغ لادوان. ثالوثاكي البلوكاج لابيوها ناغ لادوان ذنتاكاني تيدي يجوني وقارو ينس ومعنا يخدمن ماشي غفاياكين إدفغن يخدمن فغند غف محقرانيث إدي يضران ذي ثكباني ثنسن ذوين النظام. أم الخلاف يارنوا أقذوا ذي الخصاص ذي جارناني ننسن ذا غنينت يعرض يخدم الكل ذي خزافين نس ذين إثنجاني سوفا 17 يخدمن أشحال ياكي ربحنتي ذي شرع ومعنا وثني ديال ريالة ذاكي كان وكان ذاكتينين نكينين أقليين ذي الجهد أمقران إمي وين يدي ينطقان هذي سويفين وذاك يفغن أشحاليا أياكي يركلانيت إذا خدم ذي ثكباني ثلونيام ذو عطاسن الخلافات النظام ذاينين إدي سكرن أخدام الساكين إمي الشوماج تكنيكيكين يارند سوفلا على خطر أقف لي لوا نتمورث تزايريث ويزمير أذي يخدم الشوماج تكنيك بلا ما يسعلم البارتنير سوسيال إمين واكين لو بارتنير سوسيال إذيك تكان ذي الساعة إذيك خدم نتسا إلا يكفي المانداينس ذي مواد أفريل دارنيي ومعنا يسياجين ذي 3 ساعة نظام إليغالمون ويستنيا ياس يوكن أذي يخدم الشوماج تكنيك ويسين ذوك سكواساكين أشكون ومعنا ويسايرا حتى ذا الدروة يوكن أسيستنيين الراي أماكين الراي كين ذوين يتساوين ديريكتومون على لا كومباريسيون ديفيكتيف ديال الشابيتر دو لا كونفونسيون بونات لونيام إمي يخدم حسن المضارة أثني ديكنس الدوزيام شوماج تكنيك غفانش تاكين إدكرن وتعقيضن خاطر زارنا نروحن ديريكتومون ها كومباريسيون ديفيكتيف ومعنا أياكين ودي طارويرا إمي يخدم اللونيام فاقن غفانش تاكين كرن والحان ثيكلين ثم قران تدخدمن ذي سين وقوراكين سي ودايسي ألمي لا ولاية تيزيوزو زران دينا الوالي وعاقين الناس أين إذا سني يخدم مرة ويكين الوالي يصوب لي دوليرونس نسن ذا ساون أزكاين تساد اون ديليغاسيون مينيستيريال. لا ديليغاسيون مينيستيريال كينغ توفد باللي البي دي جي لونيام يسكيديف سي طرف الطرف إمين نتنين ينايسن بلي لا ماتيير بروميير تكفى ومن بعد لا ماتيير بروميير كينغ وفانتي دي ليونغار لونيام مازالت ومازال لونيام تزمر تخدم هكا أما تستوى قولن غفاياكي يركلانيت يدفغن إذا يخدم اللونيام ماشي في البلوكاج لابيوها ماشي في البلوكاج لادوان إمي سيناكين وبلوكان على لونيام بلوكان على le PDG actuel إمي ذا خزافي ذي كركسة مقران سينا كينا يخدمن مع جنن وتوغالنا لنا خديم ألما روحنا لكلانيت لي كادر ديريجون لونيام غفو 40 سن نجي لي موازير نتا إذا كركس مقران دير ان شوماج تكنيك لازم تفوت على البارتنير سوسيال تاعك ولا اديفو ما عندكش البارتنير سوسيال وديري فيها اون اسامبلي جينيرال من زوث ثنقاروث
إمي ظهرت تسيكلي وين نظن أمثين إدي ظهران من المكان تسيكلي إدي ظهران سي لا ديريكسيون جينيرال نتكوباني ثاكين ذي تيزي وزو أدمي ذا لا ولاية نتيزي وزو ومعنا مدفغني وكن أذلحون الدولة تيني سنديوين أطس نمسولتا نا لي بوليسيي CRS ومعنا وكذاكين إمين غاف جارنا تنسن ذلا زبارة ونسن فايدي دفغن عمذن ما إلا توثن ومعنا أياكين وثنية حبيسارة وثنية ريالة غير دفير إمين إزون تروفي لا سوليسيون أميكايا لينا المذاقة من الولاية عرضنا نروح نسوق فريد النظن ثمسولتا تيني سني السولن ستينا العناية يوكن أذا عدين ألما ذا المعروف نسن الولاية متيزي وزو أياكين يتوخذ مدس لسكورت سي لا ديريكسيون جينيرال لونيام ألمي ذا خام الولاية سينا كي ناخذ من دون ديليغاسيون يروح نثولا الوالي مي ولا الوالي نبغى نظن ندصون الشوال إمي شحال كي مي ذي تزرنا بريمير فوا غفاين إثني شوفن ومعنا غير ثورة ولاش كرا إذي ديران النظام حالة لا ديليغاسيون مينيستيريال إذي ديروحن ومن بعد ولاش الأخبارينس عرضن أداوين الأخبارينس السني ميولين غاروخا من الولاية إمي الوالي اللي زار سوري ينياسن بلي كاثن ذي المينيستير راخدم الشغل نسن ومعنا ماجين تالوف تسالن تالوف ثمقرانت إمي البي دي جي كينون ذا خزافي مقران ذوين يخدمن في كركاس مقرانين غفايا كين ذي المينيستير إلا قاسن شوية الوقت وكن دريجلين تخزافي كيشورن ثاكين سينا كينا السنديكا دونتربريز أزكاينا غير سلازكا ساول الناس دسي المينيستير دو لاندستري ذوين يقروحني نجمع ذينا غاف ثلوفا نيركل ثيخوبانيين ثغناوين يارسنت ثخوباني ثنلونيام وذينا يصوض لي دوليونس ني خدامن إمين خدامن لونيام مع جنن مرة يوكن وتوغلنا غير الخدمة لما روحنا كيما خرجنا كين وذاك يصوضن لونيام غير لحالة ذكويدي ثلا إمي مع جنن لما روحنا كادر ديريجون ذا ننتفو قارونسن جلالي موزع لتغيير البي دي جي لونيام لما روحنا كذاكين يوكل سينا ذوالنا الخدمة والهضران أفاينا النظام غاف وسفتي غاف لافونير نتكوباني ثلونيام أما ثورة ديبلوكي ثدنا قيمات ذاين يتقارني خداما نكونين ونتو غاليرا غير وخديم القراريس لما روحنا كذاكين أكنني في ديقار والسلواي نموسو ياكين نا والسلواي السنديكا دونتربريز ماس مولود ولد الحاج يقار صوت الله يوثد أن خير الله ومن بعد المقلث غاف وزكا نتوباني ثلونيام هذه أني واحد الصورون يخدم ندهباني ثلونيام ناناك نكون يموحنا وكذاكين ونتو على الريخدين وإذا غنيت سثورا يوكنا ديالولي لو شوماج تكنيك إمي لو شوماج تكنيكي كثيرا ولي يتوخذ مالا على حسب ني صدف نتموت الجزائر إمي ذكواياكين أكني دنيا سجلينا إلى قضية لو بارتنير سوسيال le partenaire social إذيك سياجين دي طرواسيا النظام ويساير الزرف يوكن أذي سياجي ذينا على خطر يموت المنضا ينس في موا دافريل دارني غفاياكي
لو سي بي كي نا لو بارتنير سوسيال كثايا غافو قارو يصفر حتى عذني ذنتا إذيك ستنيا غاف قزا في شفان ثاكين من قيتشي ذس غفايا كي فرحة عذني أينك نقستنيا يركل ويصور على خطر ذيك صوبة في قانون الجزائر ويسعير غزرف في وكنا ذي ستنيين غفايا كي خداما سوثورا يوكن أذس فسخن أركلاني تايني ستنيا فرحة عدني سي موظفين غير ذاكي ذايا كي نهملا ذي تحاوش ثقاف كوباني ثلونيا سوثورا ذيون ثانمير ثمقرانت وذا غني نتميلا تعجبون لا فيديو ياكي زمر ما تابوني غير لاشين انا اطوال امازيغ وثانمير ثنون ثمقرانت.